الراجل لاحظ فوراً إن اللوحة اللي في إيد الراجل العجوز مزورة، بس ما اتكلمش ورجع قعد مكانه. ما كانش متوقع إن بنت الراجل العجوز تاخد بالها، فاتهمته وسألته ليه بيبص لهم كده؟ الراجل قال للراجل العجوز إن اللوحة مزورة، فالبنت اتعصبت جدا، وكمان الراجل العجوز كان متأكد إنها حقيقية، ولما لقى إنهم مش مصدقينه أكد لهم تاني إن اللوحة فعلا مزورة. البنت نادت الحراس واستعدت تضربه، لكن أول ما هاجمته صد ضربتها بسهولة بقوته، واكتشفت إنها مش قادرة تتحرك رغم إنها ملاكمة محترفة. أي حد عادي كان هيقع من ضربة واحدة. لحسن الحظ الراجل العجوز شد بنته ورا وأمرها تعتذر، لأنه كان عارف إن الراجل ده مش شخص عادي. البنت اعتذرت غصب عنها، والراجل حذرها ما تعملش كده تاني. بعدها بضربة واحدة وقع كل اللي حواليه على الأرض، وساعتها بس الراجل العجوز أدرك قد إيه هو قوي، فاعتذر له، والراجل قرر ما يكملش خلاف. بعد كده الراجل العجوز سأله عارف إزاي إن اللوحة مزورة. الراجل فعل نظرته بالأشعة وفحص اللوحة، وطلع من جواها خيط نايلون، وسأله إزاي لوحة عمرها 700 سنة يبقى فيها نايلون؟ الراجل العجوز ما لقاش رد وسلم اللوحة لبنته. بعدها الراجل لاحظ إن صندوق اللوحة غريب، واكتشف إن جواه بذرة خاصة بتفعل القوة اللي جواه. عشان يشكره الراجل العجوز قرر يديله الصندوق، وطلب منه يبقى مدرس لبنته. الراجل بص للصندوق ووافق في الآخر.